الدكتورة إيمان الدكتورة دينا. ايوه اتفضلي. خلاص نبتدي بيهم. تفضلوا تعالوا. واللي متأخرين من الفوق مش هنخليهم يتكلموا. لا يجوا بعدين بس عشان يكسب احنا الوقت. يلا تعالوا تفضلوا تفضلوا. اتفضلي يا دكتورة إيمان؟ لا دينا تفضلي. حياك الله. هنبتدي من البحث الخامس. دكتورة دينا تكلمنا في استراتيجية مقترحة بعنوان جودة التعليم العام في مصر. لا هو لا يا دكتور، هم بس معموله غلط العنوان. العنوان بتاعي هو جودة برامج الدراسات العليا، تصور مقترح في ضوء متطلبات المجتمع المعرفي. طبعا احنا في العصر اللي احنا عايشين فيه مجتمع المعرفه، مجتمع وزاره المعرفه، فبيتطلب مننا ضروره مواكبه كل التطورات اللي بتحصل في مجال العمل، في مجال التخصص، في مجال البيئه، في المجتمع اللي احنا عايشين فيه، في الاعمال المختلفه اللي بتتم في المجتمع. عشان كده كانت الهدف من الدراسه بتاعتي هو تعرف قدره برامج الدراسات العليا في التعليم الجامعي على تحقيق الجوده في ضوء متطلبات المجتمع المعرفي. الهدف ده فرع منه كذا 4 أهداف أساسية. أول حاجة هي متطلبات المجتمع المعرفة، طبيعة الدراسات العليا بالجامعات المصرية وأسباب زيادة الطلب عليها، تعرف معايير جودة برامج الدراسات العليا، ووضع تصور مقترح لمعايير الجودة في الدراسات العليا. استخدمت المنهج الوصفي. كان أول هدف عندي هو إيه هي متطلبات مجتمع المعرفة. متطلبات مجتمع المعرفة بيقوم أساسا المجتمع ده على المعرفة، نشرها، إنتاجها، توظيفها، الابتكار فيها، إنتاج الجديد، إبداع فيها. كل ده هو عشان في الآخر خالص نقدر نوصل إلى نوع من التطوير والتنمية الإنسانية. التعليم عشان يواكب العصر ده ويواكب عصر المجتمع المعرفة فلا بد ان هو بيتوجه اساسا الى الانسان كرأس مال بشري، وازاي ان هو بيكون التعليم هو المحور الاساسي في هذا المجتمع. اذا كان التعليم ده بشكل عام فالتعليم الجامعي اكتر، لان التعليم الجامعي زي ما الدكتوره قالت المره السيشن اللي فات انه بحث علمي وتدريس وخدمه المجتمع. فمحور اساسي من المحاور بتاعته هي المعرفه، وهي التاكيد عليها ومحاوله نشرها وانتاجها وابداعها. قدره الانسان المتخرج من الجامعه عندنا بيتوقف على اكثر من حاجه. اول حاجه هيقدر يتواصل مع التطورات اللي هتحصل في مجال تخصصه ولا لا، هيقدر يواكب الجديد ولا لا، هيقدر ان هو يغير من امكانياته ومن مهاراته في حاله ما اذا ظهر تخصصات جديده، وان كانت هذه التخصصات تخصصات بينيه ايضا. هيفكر في الاطار ده ازاي في اطار اخر هو موجود فيه وهو المجتمع اللي هو بيعيش فيه. التغيرات الكتيره اللي بتحصل في المجتمع ده يبقى احنا عندنا الشق المعرفه او التخصص اللي الانسان بيتخرج منه من الجامعه، اضافه الى المجتمع نفسه اللي هو هيخرج فيه. عشان كده بدات ان احنا نقول لا، ان قدره التعليم الجامعي المفروض ان هي تخرج لنا خريج جامعه متعدد المهارات والقدرات، بيمتلك مهارات علميه وبحثيه عاليه المستوى، قادر على المنافسه على تلبيه متطلبات السوق العالميه. وابتدت تظهر عندنا مهن جديده، وازاي ان هو بيقدر ان هو يواكب هذه المهن الجديده، بيدخل في برامج تعليميه مختلفه عشان يقدر ان هو ياخد المهارات الاساسيه عشان يقدر ان هو يستطيع العمل في هذه المهارات. ده خلانا نقول ان احنا ما بنبصش دلوقتي على النظم التعليميه التقليديه الموجوده عندنا، لا ده بيفتح المجال الى نظم تعليميه جديده، قد تكون هذه النظم غير تقليديه تماما اللي احنا متعودين عليها، وقد تكون التقليديه مع تطوير فيها عشان تواكب كل هذه التغيرات. وبالتالي اصبح الجامعه هي مركز للمعرفه ومنتج من المنتجات بتاعه الجامعه هو المعرفه. واصبح ان احنا ما بنحاولش ان احنا بنقيس بقى زي ما كنا بنقول زمان انه كذا خريج جامعه، لا ده احنا بنحسب الكواليتي كمان، الكيف بتاع الخريج ده وقدرته على التعامل مع كل المستجدات الحديثه. الهدف الثاني بتاعي هو تعرف طبيعه الدراسات العليا بالجامعات المصريه واسباب زياده الطلب عليها. طبعا كل التطورات اللي بتحصل في العالم دي هتخلي ان احنا لا نستطيع ان نقف عند مرحله التعليم الجامعي الاولى، وانما لابد ان يكون هناك دائما في تعلم مدى الحياه. اي دوله عندها رؤيه للتنميه الاقتصاديه فان التعلم هو وسيلتها
بعض الاحيان الاعداد بتكون متضاعفه في المقيدين بعد 10 سنوات. عدد الحاصلين على برامج الدراسات العليا حضراتكم هتلاقوا ان عدد المقيدين اكتر من عدد الحاصلين على برامج الدراسات العليا، لكن برضه لو قارنا ما بين سنه 98 99 و2008 2009 هنلاقيها مثلا ان هي في مرحله الدكتوراه هي تقريبا تضاعفت في مرحله الدكتوراه. يعني معنى كده ان احنا بقى عندنا زياده الضعف. طب زياده الضعف دي واجبتها ايه في التعليم الجامعي؟ هل التعليم الجامعي بنفس شكله بنفس مكوناته ولا برزت حاجات جديده للجامعه؟ اول حاجه للجامعه ان هي عايزه تعادل شهاداتها عالميا بحيث ان احنا كلنا نكون على قدم المساواه، ان احنا بننشئ لمجتمع كلنا عايشين فيه مع بعض. كمان حاجتها الى تطوير الاستراتيجيات التعليميه اللي موجوده فيها، الحاجه الى تحقيق الجوده الشامله، ثم الحاجه الى تطوير كل عناصر المنظومه التعليميه المختلفه. عشان كده المفروض ان مخطط البرامج والمناهج المختلفه يكونوا قادرين على احتواء كل هذه الخبرات داخل البرامج والمناهج، بحيث ان هي تتيح للافراد وتتيح للطلاب ان هم يدخلوا في خبرات متنوعه طوال فتره الدراسه يستطيعوا من خلالها ان هم يكتسبوا المهارات المختلفه. لو جينا اتكلمنا على الهدف الثالث بتاعنا هو تعرف معايير جوده برامج الدراسات العليا، انا بركز في الدراسه دي على الدراسات العليا فقط. الدراسات العليا اتعمل لها معايير اكاديميه خاصه بيها. الهيئه القوميه لضمان جوده التعليم، انا بتكلم خصيصا في جمهوريه مصر العربيه، الهيئه القوميه لضمان جوده التعليم والاعتماد عملت معايير قياسيه اكاديميه لكل التخصصات المختلفه دي في مرحله الاندر جراديويت، مرحله التخرج. بعد مرحله التخرج هي عملت معايير موحده لكل الكليات ولكل التخصصات، وكل كليه من هذه الكليات بتاخد هذه المعايير وتقيم عليها البرامج الدراسات العليا بتاعتها سواء كانت دبلومات او ماجستير او دكتوراه. بدات ان هي جوده مؤسسات التعليم العالي لابد من توفر 3 ركائز اساسيه: معايير موجهه للاداء الاكاديمي، لابد من متابعه هذا الاداء، ثم في النهايه خالص القدره على اعتماد المؤسسه. حبيت اعمل حاجه عشان اتاكد بالفعل ان المعايير القياسيه الاكاديميه المرجعيه اللي عملتها الهيئه القوميه لضمان جوده التعليم والاعتماد، هل هذه المعايير بالفعل بتستخدم وبيستفيد منها الكليات في كل مراحل الدراسات العليا ام لا؟ فكانت الدراسه الميدانيه هدفها تعرف مدى تطبيق المعايير القياسيه المرجعيه للهيئه القوميه لضمان جوده التعليم والاعتماد في برامج الدراسات العليا. اذا كانت كليات لانها عباره عن خطوط عريضه مش حاجه متخصصه في كل تخصص على حده، وبالتالي هل كل كليه او كل قطاع او كل تخصص تم اضافه ليه بعض المعايير الخاصه به هو، ولا كلنا اكتفينا فقط بهذه المعايير والمؤشرات العريضه؟ تم تطبيق الاستبانه هي عباره عن المعايير اللي حطها الهيئه، سواء مواصفات الخريج او المعايير القياسيه في الفهم او المهارات الذهنيه او المهارات المهنيه او المهارات المنقوله. عينه الدراسه بتاعتي كانت احنا عندنا 6 قطاعات في جامعه القاهره، كل قطاع انا اخترت منه كليه واحده بس، فاصبحت عندي 6 قطاعات 6 كليات مرة. اختياري للكليات كانت الكليات اللي فعلا قدرت ان هي تحصل منها كليات تم اعتمادها ومنها كليات مستنيه زيارات الاعتماد، يعني معنى كده ان هي حصلت على درجات متقدمه في مجال الجامعه. دي النهايه بتاعتي بالنسبه ل6 كليات بتوعي. وبالنسبه لبرامج دبلومه الدراسات العليا، برامج دبلومه الدراسات العليا اتضح ان مواصفات الخريج تم اعلى المؤشرات كانت في درجه متوسط، وكان في حاجات ضعيفه وكان في حاجات كبيره، في قليل جدا 25% من مواصفات الخريج اللي حطها الهيئه هو بالفعل تحقق بدرجه تامه. بالنسبه للمعايير القياسيه العامه سواء المعرفه والفهم او المهارات الذهنيه او المهارات المهنيه كانت برضو اعلى اما في درجه متوسطه وفي كتير من الاحيان بس في درجه كبيره، لكن الامر ما تطرقش الى اكثر من كده. ده معناها ان احنا في درجه الدبلومه في عندنا بعض المعايير اللي فعلا تحقق المواصفات او المعايير اللي تحققها بدرجه قليله. اقل المواصفات تحققا في مواصفات الخريج اتقان المهارات المهنيه واستخدام الوسائل التكنولوجيه المناسبه في ممارسته المهنيه، وده بيخالف ما نحتاجه من متطلبات مجتمع المعرفه. المفروض الانسان فيه بيستخدم التكنولوجيا بشكل اكثر مهاره بحيث ان هو يقدر يستمر في التطور بتاعه المهني. كمان كان اقل المواصفات تحققا هو التواصل وقياده فرق العمل من خلال العمل المهني المنظومي.
الوعي بدوره في تنميه المجتمع والحفاظ على البيئه، فمعنى كده ان احنا بنخرج خريج برضه منفصل عن البيئه اللي هو بيعيش فيها. التصرف بما يعكس الالتزام بالنزاهه والمصداقيه وقواعد المهنه وتقبل المساءله والمحاسبه. المعايير القياسيه العامه كانت اقل حاجه في المعرفه والفهم هو فهم واستيعاب مبادئ واساسيات الجوده في الممارسه المهنيه في مجال التخصص. اقل المهارات الذهنيه كانت القراءه التحليليه للابحاث والموضوعات ذات الصله. تقييم المخاطر في الممارسات المهنيه. بالنسبه للمهارات المهنيه اقل المعايير تحققا كانت كتابه التقارير المهنيه. بالنسبه للمهارات العامه والمنقوله او المنتقله كانت التقييم الذاتي وتحديد احتياجات التعليميه الشخصيه وقياده فرق العمل في سياقات مهنيه مألوفه. ده بالنسبه لاول برامج عندنا وهي برنامج الدبلوم. برنامج الماجستير كان نتائجه افضل قليلا من نتائج الدبلومه. فهنلاقي انه في برامج الماجستير حقيقي ما فيش حاجه خدت درجه ضعيف، لكن كان معظمهم في درجه تامه او النسبه الكبيره في درجه تامه، الا ان احنا برضو لا نستطيع ان ننكر ان كان في معايير كثيره في المعرفه والفهم كانت في درجه متوسطه هي وفي المهارات الذهنيه. لما نيجي نحدد بالظبط ايه هي اقل المواصفات او اقل المعايير تحققا هنلاقي ان في حاجات متشابهه ما بين درجه الدبلومه ودرجه الماجستير. في التواصل بفاعليه والقدره على قياده فرق العمل دي موجوده في الاثنين اللي هم حصلوا على اقل الدرجات. الوعي بدوره في تنميه المجتمع والحفاظ عليها برضه هم الاثنين اشتركوا مع بعض ان هم حصلوا على اقل حاجه. اتخاذ القرارات في سياقات العمل المهنيه. اعلى المواصفات اللي تم تحققها على عكس درجه الدبلوم، اذا كان اقل حاجه هي النزاهه والمحاسبيه، لكن هنا هنلاقيها ان هي من اعلى الحاجات، من اعلى المواصفات تم تحققها. التصرف بمعكس الالتزام بالنزاهه والمصداقيه. اتقان نطاق مناسب للمهارات المهنيه المتخصصه واستخدام الوسائل التكنولوجيه المناسبه. بالنسبه للمعايير القياسيه بقى اللي هي المعرفه والفهم، كانت فهم واستيعاب مبادئ. اقل المعايير هي خاصه بالجوده، فهم واستيعاب مبادئ واساسيات الجوده في الممارسه المهنيه، ده برضه متفق مع درجه الدبلوم. المبادئ الاخلاقيه والقانونيه للممارسه المهنيه في مجال التخصص. بالنسبه للمهارات الذهنيه اقل المعايير تحققا هي التخطيط لتطوير الاداء في مجال التخصص. المهارات المهنيه اقل المعايير كانت كتابه التقارير المهنيه ودي متفقه مع درجه الدبلوم. المهارات العامه والمنقوله اقل المعايير هي وضع قواعد ومؤشرات تقييم اداء الاخرين. بالنسبه لدرجه الدكتوراه هنلاقي ان تحققها او تحقق هذه المعايير وهذه المواصفات كانت بدرجه اكبر من كل من درجه الماجستير ودرجه الدكتوراه الدبلوم ايضا. فهنلاقي ان معظم المواصفات ومعظم المعايير تم تحققها في درجه تامه، لكن اقل حاجه واقل يمكن انا ما اشرتش ليها في المرتين اللي فاتوا سواء في درجه الدبلوم او في الماجستير او في الدكتوراه، ان دايما هنلاقي المهارات العامه والمنتقله بتاخد اقل نسبه تحقق. لان هي دي اللي احنا بنقول فيها بيتعامل مع الناس ازاي، بينزل الارض المجتمع ازاي، الحاجات اللي بتظهر عنده في تعامله مع الاخر. هنلاقي انه في الحاله دي نقدر ان احنا ندمج انه التواصل بفاعليه والقدره على قياده فرق العمل دي مشتركه اقل مواصفه حصل عليها في درجه الدبلوم، حصل عليها في درجه الماجستير، وحصل عليها في درجه الدكتوراه. كمان الوعي بدوره في تنميه المجتمع والحفاظ على البيئه في دول متغيرات. توظيف الموارد المتاحه بما يحقق اعلى استفاده دي كانت مع درجه الماجستير لانها اصلا ما كانتش موجوده في من ضمن المواصفات بتاعه درجه الدبلوم. كانت اعلى المواصفات تحققا اتقان اساسيات منهج البحث العلمي، احنا خلاص بدنا نتخصص في درجه الدكتوراه. العمل المستمر على الاضافه للمعارف في مجال التخصص واتخاذ القرار في ظل المعلومات المتاحه. بالنسبه للمعايير القياسيه العامه هي المعرفه والفهم، كانت اقل المعايير تحققا هي فهم واستيعاب مبادئ واساسيات الجوده، وده يعني معنى كده ان الثلاث الدراسات العليا كلها كده مش بنحقق فيها هذا الامر. المعارف المتعلقه باثار ممارساته المهنيه على البيئه، يعني برضو موضوع البيئه وخدمه المجتمع نفس الحاجه. المهارات الذهنيه كانت اقل المعايير تحققا هي تقييم المخاطر في الممارسات المهنيه والابتكار والابداع، الحوار والنقاش المبني على البراهين. المهارات المهنيه كانت اقل المعايير تحققا هي التخطيط لتطوير الممارسه المهنيه. المهارات العامه والمنتقله هي التقييم اقلها التقييم الذاتي والتعلم المستمر، ثم العمل في فريق او قياده فرق العمل. كل ده خلاني اخرج بتصور مقترح هو انه متطلبات مجتمع المعرفه تحتاج مننا انه يبقى استخدام التكنولوجيا
لدينا مهاره كبيره في استخدام التكنولوجيا حتى نستطيع ان نتواكب مع كل التغيرات اللي بتحصل. المفروض ان احنا يبقى عندنا فرق عمل، لانه وسط التراكم المعرفي اللي احنا فيه محدش هيستطيع ان هو يلم بكل ما يظهر في مجال تخصصه ايا ما كانت قدراته الاستيعابيه، فلا بد ان احنا نستطيع ان احنا نعيش في نشتغل في فرق عمل كل منا بيكمل الاخر. ده احنا بنفتقده في 3 برامج بتوعنا في الدراسات العليا. كمان خدمه المجتمع وتنميه البيئه، لانه في فتره عصر المعرفه في كتير جدا من التطورات اللي بتحصل اللي بتخلي المجتمع بيتغير، فلو انا ما عملتش على خدمه البيئه بشكل مستمر بالتاكيد انه العمليه مش هتوصل للتنميه الاقتصاديه اللي احنا بنشوفها.